يا السلام عليكم شباب، اليوم رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. باعوا عشان تعرفون النثية والفحل، هذا فحل. باعوا بعد بياض ما شلون جاي هذه الدارية، هذه النثية بيها كسرة والفحل منقاره طويل فيها واضخم من هنا. شوف واضخم، شوفوا هاي. باعوا زين شباب، باعوا هذا الفحل شلون ضخم، وهاي مناقيره. شوف هاي ظافره شلون طوال يصيرن. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك. أحبكم، ترى قناتي جديدة ما جاي تصعد والله.